Salut les filles, نتمنى راكم ملاح. كما راكم تشوفوا لكم بوغ نوفال فيديو راح نديرو ان غاتو خفيف بنين غابيد ما ياخذلكمش كاع الوقت بزاف. هاي البنات راح نديرو مويلو او فريز. البنات ما ياخذناش كاع الوقت، يطيب في 10 مينوت، وباش نوجدوه يا ربي 5 مينوت، ما ياخذش كاع الوقت. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. ما تنساوش تابونيو في لاشين ديالي، تاكتيفيو لاكلوش، تدخلوا لي جامو لي كومونتير. نبداو. هنا عندي واحد 7 حبات تاع فريز هكذا قطعتهم رقاق، وواحد 3 حبات قطعتهم بالطول هكذا. هادوك تاع الطول بوغ لا ديكوراسيون. نسحقوا 4 حبات تاع بيض، نسحقوا لا فانيل، ان باكي تاع لا ليفور، نسحقوا 140 غرام تاع الفرينه، و نسحقوا 100 غرام تاع السكر. بون نبداو. انايا هنايا نسحق 2 بول البنات، واحد ندير فيه بياض البيض وواحد ندير فيه صفار البيض. كيما راكم تشوفوا نسيباري البلون على الجون. ابخي فوق البلون نزيدلو رشه تاع ملح، ونزيدلو السكر 100 غرام تاع السكر. فوالا هنا بعد ما سيباريتهم عفوا، نجيب الملح، ندير اون بانسي فوق البياض البيض، ونزيد هذاك السكر ديالي، والبنات نخلطوهم بزاف حتى تولي لنا جوغ اون مورينغ هكذاك، يجي فريمون جوغ كي تعودوا لو بول ديالكم يقعد جوغ هكذاك لاصق. نضربوه واحد في 3 مينوت هكذاك با بلوس. فوالا لي في شوفوا كيفاش ولا عوش لابول ديالي وما زغدليش كامل. دوكا ديك ندوزو لصفار البيض، نديرو له لا فاني كيما كنت توجور نقول لكم، ولا عندكم لا فاني ليكيد ديروا لا فاني ليكيد واحد مغرفه صغيره هكاك، ولا ما عندكمش ديروا مغرفه تاع لا فاني بودر. هنايا درت لا فاني. ابخي درت نسيت باش نقول لكم البنات، درت 2 مغارف تاع الزيت، 2 مغارف تاع ماكله هكاك، ونخلطوهم شويه بالباتر. فوالا واحد 40 سكوند هكذاك با بلوس. طريقه بزاف سهله البنات، والبنه يجي بزاف هايل، ما يديش شوف يدي جربوا تطبخ هكذا مانيفيك. بون بعد ما نكملوا نخلطوه بيان، نديروه فوق لو بلون اللي خدمناه مع السكر. فوالا لافي درت هداك الصفر اللي درت له لافاني والزيت فوق هداك لو بلون ديالي. ابخي نخلطهم، سي جوست شويه نخلطهم بالعقل البنات، وفي كوتي واحد كما راكم تشوفوا هكذا، وندخل كوتي وندخل، ماشي نقعد نخلط هكذا باش ما يحبطناش لو بلون هذاك. فوالا ابخي نزيد نزيد لا فارين،
هاي لي 40 غرام كما كنت قلت لكم. نزيد نديرلها لا فاني لا ليفور باردون، ونحطها فوق هذاك الخليط، ونخلط بلا سباتول كما كنت قلت لكم مكوتي واحد. فوالا حبيباتي، شوفوا كيفاش يولي. فوالا هذا هو يولي جور اون كريم هكداك ومحبطليش كيما شفتو. ابخي نزيدو لها هذيك لا فريز. بون لا فريز ديرو شحال تحبيو، شحال تحبوها، خلاص شحال تحبيو. لا فريز ديرو شحال تحبوها البنات، ونخلطو بزاف هذيك لا فريز مع هذاك هاد لاموس اللي خدمناها. ابخي نحكمو لو مول ديالكم اللي حبيتو ديرو فيه، ماشي شرط اللي درت فيه انا حبيت ندير في هذا. نديرو فيه ورق الزبده ونحطو كامل هذيك لافاس اللي درناها. البنات اللي ما عندهاش ورق الزبده ولا اللي ما تحبش دير ورق الزبده، دير الزبده والفرينه. فوالا نخبطوها شويه برك باش يجينا جوغ نيفو واحد. ابخي هذيك لا فريز اللي خليتها كنتي قطعتها بالطول، هذيك نديكوري بها البنات، نحطها من فوق. فوالا حبه قطعتها على 4 بالطول ونحطوهم كامل تماك. ابخي البنات ندخلوه في الفور. الفور ديالي كنت شعلته من قبل واحد 5 دقائق من قبل، يكون شويه سخون 10 مينوت هكذاك ماكسيموم 15 مينوت كل وحده، والفور ديالها هاوليك بعد ما طابلي. شوفوا كيفاش جا. خليته يبرد شويه باش دوكا ديك حندوز نحيه من المول. فوالا فتحت عليه جا بزاف هايل وجا يجي خفيف البنات ما شاء الله. هاوليك شوفوا نحيلو لو بابي. انا هنايا ما عرفتش نفورمي مليح لو بابي ديالي مي بون شوفوا طابلي بيان من تحتها. هاوليك وشوفوا شحال يجي خفيف، فريمون خفيف جوغ ايبونج كتمسوه هكذا. فوالا شتو البنات بزاف هايل. و مع الاخر البنات ديكوريتو هنايا كيما راكم تشوفوا. درت له سكر غلاس و شويه كونفيتور فريز ودرت له حبه فريز من فوق. هاوليك الشكل ديالو جا بزاف بنين هايل. اون فات لي في هذيك الدقيقه ترتقوه كامل كاع كلاوه. شوفوا كيفاش جا بزاف هايل. دوك نقسموه لكم ونشوفوا كيفاش يجي لداخل. مانيفيك. ان شاء الله تجربوه حباباتي و تبعتوا لي فوتو ديالكم ديال لو غاتو ديالكم سور انستغرام باش نبوبليه معكم. فوالا هنايا راني قطعته. شوفوا كيفاش جا،
شوفوا لداخل البنات يجي بزاف بزاف هاي روعه. فوالا البنات هنايا تحبس لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. و ما تنساوش تابونيوني سور انستغرام، هوليك الانستغرام ديالي. باي باي.